السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسرة قناة المتميز للتسويق العقاري، أهلا ومرحبا بكم. برحب بكم في فيديو جديد وشقة جديدة، بتمنى إنها تعجبكم إن شاء الله. اشترك في القناة لو لسه مشتركتش وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا القادمة بإذن الله. وصلي على النبي الحبيب وتعالى أقول لك تفاصيل شقتنا النهاردة، لأن معانا شقة النهاردة لقطة بجد، الناس كلها بتدور عليها. خليك معايا واحدة واحدة وأوصل لك كل حاجة في الشقة. معانا شقة للبيع في اسكندرية على شارع جمال عبد الناصر العمومي العصافرة بحري. الشقة دي مساحتها 145 متر صافي، زي ما بقول لحضرتك كده 145 متر بالإضافة إلى باكية جراج، الحاجة اللي الناس كلها بتدور عليها. شقتنا النهاردة ناصية، يعني على شارع جمال عبد الناصر العمومي وشارع جانبي. ده كده الشارع الجانبي، شارع عمومي رايح جاي بيطلع على البحر مباشر. زي ما بقول لحضرتك شقة 145 متر على شارع جمال عبد الناصر عمومي بالإضافة إلى باكية جراج. الشقة 2 حمام 3 غرف وريسبشن. خليك معايا واحدة واحدة كده، هوصل لك كل حاجة في الشقة. ده كده طبعا الريسبشن زي ما حضرتك شفتوا، ريسبشن قطعتين، دي طرق التوزيع. وده كده الحمام الخاص بالريسبشن او الخاص بالضيوف. طبعا الحمام الصغير مساحته كويسة جدا، تشطيب زي ما حضراتكم شايفين، بسيب لك الحكم في موضوع التشطيب ده. دي كده المطبخ. طبعا في ناس هتقول لي المطبخ من الحمام، لا ده الحمام الاضافي، الحمام الخاص بالريسبشن، الحمام التاني بمعنى صح. وفي طرقة توزيع قدامهم الاتنين. مساحة المطبخ ممتازة ما شاء الله، المطبخ كبير يشيل كل الأجهزة، كل حاجة موجود مكانها. طبعا هنا المطبخ والحمام، الحمامين والمطبخ هما الوحيد في الشقة بالكامل، هما اللي على منور. بس طبعا اكيد احنا عارفين عشان خاطر الصرف والكلام ده لازم يكون هو على منور. نيجي هنا كده لطرق التوزيع. باقي شقتنا بالكامل كلها على الشارع، كلها على شارع جمال عبد الناصر في ارقى اماكن. في شارع جمال عبد الناصر في العصافرة بحري. دي كده اول غرفة من غرف شقتنا النهاردة. طبعا احنا هنا معانا بلكونة بتمسك التلات غرف بالناصية. كل التلات غرف عليهم بلكونات، بلكونة واحدة لفة بالتلات غرف كلهم. هبين لحضرتك كل حاجة، بلاش نسبق الفيديو. دي كده اول غرفة من غرف الشقة النهاردة. مساحة الغرفة ممتازة جميلة، غرف كويسة، كل غرفة تشيل غرفة نوم مرتاحة. دي كده اول البلكونة زي ما بقول لحضرتك، بلكونة ما شاء الله. يعني انا كنت نسيت ان انا اعد او احسب كام متر بالظبط، لكن بلكونة كبيرة جدا وماسكة ناصية على شارع جمال عبد الناصر العمومي. هحاول ان انا اجيبها لحضرتك كده واحدة واحدة. ده كده على الشارع الجانبي، الناصية اللي بقول لحضرتك عليها شارع جمال عبد الناصر. هحاول اجيب لك كل الحاجات دي عشان الناس اللي من خارج اسكندرية بتطلب مننا الكلام ده، وبتطلب مننا الفيو بتاع الشارع. دي كده البلكونة لفة بالغرفة التانية. وده كده شارع جمال عبد الناصر، جايب لك الشارع، جايب لك الفيو. الشقة ناصية كلها على الشارع، هاوية مشمسة، كل حاجة بحاول ان انا اوصلها لك في الشقة. بس ارجوك عشان توصلك كل حاجة في الشقة، لو انت مهتم وبتشتري شقة وبتدور على شقة كمل الفيديو معايا، مش هطول عليك والله. انا بعمل نص الفيديو بس، وبعد كده للناس المهتمة بسيب لها صور في اخر الفيديو عشان ما اطولش على حضرتك. رجعت تاني من الغرفة اللي انا دخلت منها علشان ما تتوهش معايا. بقول لحضرتك البلكونة ماسكة ناصية كاملة بالثلاث غرف. كده دي اول غرفة حضرتك شفتها، دي كده تاني غرفة، ودي اللي الناصية او الغرفة التانية. طبعا البلكونة على عبد الناصر العمومي وعلى الشارع الجانبي، لكن بلكونة الغرفة دي على الشارع جمال عبد الناصر العمومي. هحاول ان انا امشي الفيديو شوية واستعجل شوية عشان ما اطولش عليك الفيديو. ودي كده تالت غرفة في غرف شقتنا النهاردة. قلت لحضرتك تلات غرف، التلات غرف على الشارع، التلات غرف فيهم بلكونات. طبعا ريسبشن قطعتين كبار جدا، طبعا 2 حمام. هنا 3 عدادات موجودين.
دي كده مساحة الغرفة. انا بحاول اجيب لك الغرفة بكل او كل الاتجاهات عشان خاطر توصلك المساحة بالكامل. وخليك عارف برضو ان انا كده ما وصلتلكش كل حاجة في الشقة. في 50% من الفيديو ده، او الفيديو ده وصل لك 50% من الشقة. ال50% التانية تكمل لما حضرتك تيجي تعاين الشقة. دي كده طبعا البلكونة اللي قلت حضرتك عليها، على التلات غرف، على الناصية، على شارع جمال عبد الناصر وشارع جانبي. طرق التوزيع 2 حمام. كده تقريبا حضرتك ده الحمام العمومي بالشقة. زي ما حضرتك شايف كده مساحة الحمام ممتازة ما شاء الله، مساحة واسعة جدا. تشطيب من وجهة نظري انا تشطيب ممتاز. الشقة مش محتاجة اي مصروف خالص. الشقة هتحط فرشك وهتسكن، بالاضافة الى ان في هنا باكية جراج. بيع الشقة بباكية الجراج. طبعا ده يعني طلب كتير قوي ناس كتير قوي، عشان في ظل اللي احنا بنعاني فيه من الزحمة الايام ديت. طبعا لو اي حد معاه عربية ما بيعرفش يركنها كلام من ده، احنا جبنا لك الحل بتاعها. كده تقريبا حضرتك شفت الشقة بالكامل. انا هسيب لك صور تبين لك حاجات كده معينة في الشقة، وتبين لك تفاصيل في الشقة، وهقول لحضرتك كده على تفاصيل الشقة بالكامل. شقتنا 145 متر صافي، 3 غرف وريسبشن، 2 حمام. شقتنا 3 عدادات. شقتنا في الدور الرابع، دور رابع اسانسير، طبعا هنا رخصة. شقتنا بالبيع بباكية جراج. مطلوب في شقتنا هنا 2 مليون جنيه. 2 مليون جنيه طبعا بيع الشقة بباكية الجراج. في حد هيقول لي السعر عالي، هقول لحضرتك شوف الشقة دلوقتي على شارع جمال عبد الناصر عاملة كام، وشوف باكية الجراج كام، وضيفهم على بعض هيوصل لك المبلغ اللي حضرتك بتتكلم فيه دلوقتي. طبعا انا بوصل الصورة او بوصل الفيديو او بوصل الشقة للناس اللي عايزة. الناس اللي مش عايزة طبعا بتحاول انها تنتقد، بتحاول انها تطلع كلام مش كويس. انا ما بشغلش بالي، انا بوصل عندي حاجة عايز اوصلها للي عايزها بمعنى اصح. كده تقريبا حضرتك شفت الشقة بالكامل وشفت الفيديو بالكامل، وصل لك كل حاجة في الشقة. لو لسه متابع معايا لحد دلوقتي والشقة عجبتك، كلمني. ارقامنا هتلاقيها في صندوق الوصف تحت الفيديو مباشر. كلمنا ان شاء الله في خدمتك 24 ساعة. لو عندك شقة عايز تبيعها كلمنا ان شاء الله هنساعدك في بيعها في اقرب وقت ممكن بإذن الله. ولو لسه موجود معانا لحد دلوقتي، هستأذنك اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا القادمة بإذن الله. لو انت مهتم او حابب تغير شقتك، وتدعمنا بلايك للفيديو عشان ده اكبر دعم لينا ان شاء الله. واستأذنك تصلي على النبي الحبيب عشان ربنا يبارك لصاحب النصيب، وصلي على النبي بنية الفرج ربنا يفرجها عليك وعلينا ان شاء الله. كان معكم محمود الرشيدي، مكتب المتميز للتسويق العقاري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.